الناس اللي بتقعد تشتكي كتير من ضيق الرزق دول مش بيؤمنوا بربنا اصلا. ده الواقع ودي الحقيقه اللي احنا مش عايزين نفهمها. ليه؟ سعيهم كله ورا حاجتين: الاكل والفلوس. اكتر حاجه تلاقي البني ادم بيسعى ليها الاكل والفلوس، ودايما شكاويه كلها من قله الفلوس، والدنيا غليت فانا مش عارف اجيب اكل. فدول الحقيقه هم مش بيعبدوا ربنا اصلا الحقيقي. ليه؟ ربنا بيقول: وما من دابه في الارض الا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها. كل حاجه في الارض على ربنا الرزق بتاعها. فانت رزقك لو ما هوش جاي لك بوفره ومش جاي لك بارتياح، في مشاكل في عبادتك بربنا. في ناس في حياتنا بتعبد ربنا الحقيقي، ربنا الحقيقي اللي هو انا معتمد في رزقي على ربنا، عامل زي الطيور كده اللي هو طالعه هي مش عارفه بس متاكده ان هي لما هترجع وهي معاها الرزق. لذلك ربنا تلاقيه بيقول في القران ايه: ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الارض. يا نهار ابيض، يعني لو الرزق بقى زي ما انت عايز، الدولار موجود وكل حاجه موجوده، هيحصل في الارض بغي، كل حاجه هتتدمر. اي حد عايز يعمل اي حاجه غلط هيعملها. الفلوس ديت هيعمل بيها كل حاجه حرام وغلط. لذلك ربنا بينزل بقدر ما يشاء، يعني تكمله الايه: ولكن ينزل بقدر ما يشاء. ليه؟ عشان العباد همهم على الفلوس، وتحبون المال حبا جما، فحب المال هو اصلا مفطور جواك. فلذلك لازم نهدى شويه، لازم تهدى وتعرف ان الرزق الحقيقي هو في ايد ربنا، مش في ايد رئيس او في ايد حال بلد او في ايد الكلام ده كله. لا لا خالص. في ناس ربنا رزقها من الوفره كتيره قوي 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 في حياتهم، واقفه عليك انت ليه؟ شوف انت الرزق واقف عندك ليه؟ هتلاقي شكوى، هتلاقي سخط، هتلاقي انت مش عاجبك الحال ومش عاجبك الدنيا، فيقدر عليك رزقك. لكن لما تعرف ان الرزق عند ربنا وتعمل اللي عليك زي ما الطير بيعمل اللي عليه بيطلع، تشتكيش، ربنا هيديك الرزق. احنا كلنا مش عارفين ارزاقنا ايه ومش عارفين مكتوب لنا ايه، لكن ثقتك التامه في ربنا انه هيديك الرزق، هيديك الرزق وهيجيبه لك لحد عندك. بس اوعى تصدق ان الرزق في ايد رئيس او في ايد وزير او في ايد مدير او في ايد اي حد من الناس. فخلي بالك: فابتغوا عند الله الرزق. مش عند المصلحه الفلانيه لو انا عملتها هجيب فلوس كتير، مش عند اي حد من البشر. ده شرك بالله. وربنا لو لقى قلبك في شرك معاه في حتة الرزق، يسيبك انت للشرك، يسيبك انت للرئيس، يسيبك انت للمدير، فتتعب في حياتك عشان تاكل لقمة العيش. ما تنساش ان الرزق عمره ما كان فلوس، او الرزق عمره ما كان سكر او اكل. لا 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 لا، الرزق موجود في حياتك كتير قوي قوي قوي. بص كده على قنوات الرزق الموجوده في حياتك، هتلاقي كتير قوي قوي قوي. فاشكر ربنا على قنوات الرزق اللي مفتوحه لك دي كلها. انت حاطط عينك على الفلوس بس، على الاكل بس، شوف الصحه، شوف النعم اللي حواليك اللي انت ما انتش شايفها. فابتغي عند ربنا الرزق، مش عند اي حد من البشر.